سبحان الملك القدوس، سبحان الله، سبحان الملك القدوس، الحمد لله، سبحان الملك القدوس، سبح قدوس ربنا ربنا ورب الملائكة والروح، سبحان الملك القدوس، سبحان الله، سبحان الملك القدوس، والحمد لله، سبحان الملك القدوس، سبوح القدوس ربنا ورب الملائكة والروح، سبحان الملك القدوس، سبحان الله، سبحان الملك القدوس، الحمد لله، سبحان الملك القدوس، سبح قدوس ربنا ربنا ورب الملائكة والروح، سبحان الملك القدوس، سبحان الله، سبحان الملك القدوس، والحمد لله، سبحان الملك القدوس، سبوح القدوس ربنا والروح، سبحان الملك القدوس، سبحان الله، سبحان الملك القدوس، الحمد لله، سبحان الملك القدوس، سبح قدوس ربنا ربنا ورب الملائكة والروح، سبحان الملك القدوس، سبحان الله، سبحان الملك القدوس، الحمد لله، سبحان الملك القدوس، سبوح القدوس ربنا ورب الملائكة والروح، سبحان من توحد في ملكه، سبحان الله، سبحان من توحد في ملكه، الحمد لله، سبحان من توحد في ملكه وتعزز في القدرة والبقاء والبقاء، فقهر العباد بالموت والفناء، سبحان من توحد في ملكه، سبحان الله، سبحان من توحد في ملكه، والحمد لله، سبحان من توحد في ملكه وتعزز في قدرة والبقاء والبقاء، وقار العباد بالموت والفناء، سبحان من توحد في ملكه، سبحان الله، سبحان من توحد في ملكه، الحمد لله، سبحان من توحد في ملكه وتعزز في القدرة والبقاء والبقاء، وقهر العباد بالموت والفناء، سبحان من توحد في ملكه، سبحان الله، سبحان من توحد في ملكه، والحمد لله، سبحان من توحد في ملكه وتعزز في قدرة والبقاء والبقاء، وقار العباد بالموت والفناء، نستغفر الله، نستغفر الله، نستغفر الله، نستغفر الله العظيم ونتوب إليه، نستغفر الله، نستغفر الله،
نستغفر الله نستغفر الله نستغفر الله العظيم ونتوب إليه نستغفر الله نستغفر الله نستغفر الله نستغفر الله العظيم ونتوب إليه نستغفر الله نستغفر الله نستغفر الله نستغفر الله العظيم ونتوب إليه نستغفر الله نستغفر الله نستغفر الله العظيم ونتوب إليه نستغفر الله نستغفر الله نستغفر الله العظيم ونتوب إليه نستغفر ربي نستغفر ربي نستغفر ربي نستغفر ربي يا ربي ونتوب إليه نستغفر ربي نستغفر ربي يا ربي نستغفر ربي يا ربي ونتوب إليه نستغفر ربي نستغفر ربي نستغفر ربي نستغفر ربي يا ربي ونتوب إليه نستغفر ربي نستغفر ربي يا ربي نستغفر ربي يا ربي ونتوب إليه نستغفر ربي نستغفر ربي نستغفر ربي نستغفر ربي يا ربي ونتوب إليه نستغفر ربي نستغفر ربي جل جلاله نستغفر ربي يا ربي ونتوب إليه توب علينا نشهد أن لا إله إلا الله نستغفر الله نستغفر الله نسألك الجنة إلهي ونعوذ بك من النار نشهد أن لا إله إلا الله نستغفر الله نستغفر الله نسألك الجنة إلهي ونعوذ بك من النار نشهد أن لا إله إلا الله نستغفر الله
أستغفر الله. نسألك الجنة إلهي ونعوذ بك من النار. نشهد أن لا إله إلا الله. نستغفر الله. نستغفر الله. نسألك الجنة إلهي ونعوذ بك من النار. نشهد أن لا إله إلا الله. نستغفر الله. نستغفر الله. نسألك الجنة إلهي ونعوذ بك من النار. نشهد أن لا إله إلا الله. نستغفر الله جل جلاله. نسألك الجنة إلهي ونعوذ بك من اللهم إنك عفو. إنك عفو. تحب العفو فاعف عنا. فاعف عنا. اللهم إنك عفو. إنك عفو. تحب العفو فاعف عنا يا كريم العفو يا الله. اللهم إنك عفو. إنك عفو. تحب العفو فاعف عنا. فاعف عنا. اللهم إنك عفو. إنك عفو. تحب العفو فاعف عنا يا كريم العفو يا الله. اللهم إنك عفو. إنك عفو. تحب العفو فاعف عنا. فاعف عنا. اللهم إنك عفو. إنك عفو. تحب العفو فاعف عنا يا كريم العفو يا الله. اللهم إنك عفو. إنك عفو. تحب العفو فاعف عنا. فاعف عنا. اللهم إنك عفو. إنك عفو. تحب العفو فاعف عنا يا كريم العفو يا الله. اللهم إنك عفو. إنك عفو. تحب العفو فاعف عنا. فاعف عنا. اللهم إنك عفو. إنك عفو. تحب العفو فاعف عنا يا كريم العفو يا الله. اللهم إنك عفو. إنك عفو. تحب العفو فاعف عنا. فاعف عنا. اللهم إنك عفو جل جلاله. تحب العفو فاعف عنا يا كريم العفو يا الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد في أول دعائنا. وصلي وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد في أوسط دعائنا. وصلي وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد في آخر دعائنا. وصلي وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد كلما ذكره الذاكرون.
وصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد كلما غفل عن ذكره الغافلون. وصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد عدد من صلى عليه المصلون. وصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد كلما غفل عن ذكره الغافلون. وصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد عدد من صلى عليه المصلون. وصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد عدد ما لم يصل عليه الساهون. وصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد في الليل إذا يغشى. وصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد في النهار إذا تجلى. وصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد في العشي والضحى. وصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد في الأولين. وصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد في الآخرين. وصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد من يومنا هذا إلى يوم الدين. واعتقنا من النار أجمعين مع الآباء والبنين والأحبة والأقربين والجيران والأهلين. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنك عالم بجميع حوائجنا فقضيها، وعالم بجميع عيوبنا فاسترها، وعالم بجميع ذنوبنا فاغفر لها، وعالم بجميع ديوننا فقضيها، وعالم بمن يؤذينا فاكفنا إياه حتى لا يؤذينا، وعالم بمن يصلحنا فأصلحه لنا. اللهم تقبل صلاتنا وصيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وقعودنا وتوبتنا. يا إله الأولين والآخرين، وأورثنا الجنة مع المحققين، ولا تردنا خائبين. اللهم وكما بلغتنا هذا الشهر الكريم فاغفر لنا بحرمته، وارزقنا السعادة والمغفرة ببركته، واكتب لنا براءة من النار وأمنا من العذاب وجوازا على الصراط، وارزقنا النظر إلى وجهك الكريم. اللهم من النار والجحيم يا ربنا فسلمنا، وإلى رحمتك ورضوانك يا ربنا فقربنا، وبالتحية والسلام يا ربنا فقومنا، وبالروح والريحان يا ربنا فبشرنا، وبالنظر إلى وجهك الكريم يا ربنا فأكرمنا، ومن رفقاء محمد
صلى الله عليه وسلم وإبراهيم خليلك وعيسى روحك يا ربنا فاجعلنا وعلى صيام شهر رمضان يا ربنا فأعنا وتقبل منا وليلة القدر يا ربنا فوفقها لنا وبلغنا وعلى الصدقة والصلاة والقيام يا ربنا فقونا ومن الشياطين وأوليائهم يا ربنا فأعذنا وعلى رفرف الجنان يا ربنا فأتكئنا ومن كأس من معين بيضاء يا ربنا فاسقنا ومن خمر لذة للشاربين يا ربنا فاشربنا ومن السدن والاستبرق والحرير والديباج يا ربنا فالبسنا ومن الحور العين يا ربنا فزوجنا ومن الحور العين يا ربنا فزوجنا ومن الحور العين يا ربنا فزوجنا ومن الضريع والزقوم يا ربنا فلا تطعمنا ومن أنواع العذاب يا ربنا فنجنا يا إلهنا وسيدنا ومولانا يا إلهنا وسيدنا ومولانا اللهم اجعلنا لك شاكرين ولك ذاكرين وفي طاعتك راغبين وعن نيرانك مزحزحين وإلى جنتك داخلين ولقبر صفيك محمد صلى الله عليه وسلم زائرين وبيتك الحرام طائفين وبين الصفا والمروة ساعين وعند ختم القرآن متضرعين وعند سماع الآذان متبتلين برحمتك يا أرحم الراحمين برحمتك يا أرحم الراحمين واغفر اللهم لنا ولآبائنا وأمهاتنا وأجدادنا ولمن يرجو بركة دعائنا ولمن يرجو بركة دعائهم والحاضرين والغائبين واكتب اللهم السلامة على المسافرين في البر والبحر أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا
آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وعذاب الدين وعذاب القبر وعذاب الفقر وارزقنا النظر إلى وجهك الكريم والحمد لله رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.